الذكرى 22 لتأسيس التجمع اليمني للإصلاح، أجرت قناة سهيل الفضائية استطلاعا لنخبة من السياسيين والمثقفين من مختلف الأطياف السياسية. نتابع. بمناسبة الذكرى 22 لتأسيس أو لقيام التجمع اليمني للإصلاح، أود هنا أن أهني وأبارك لقيادة وقواعد التجمع اليمني للإصلاح بهذه المناسبة التي نستطيع أن نعتبرها مناسبة وطنية وليست مجرد مناسبة حزبية. التجمع اليمني للإصلاح منذ أن نشأ وهو يلعب دور مهم في الحياة السياسية اليمنية وفي الأوضاع الاجتماعية لهذا البلد. أبارك لجموع وجماهير الإصلاح وقياداته على حلول الذكرى 22 لتأسيس الإصلاح، والذي اعتبر إضافة نوعية للحياة السياسية في اليمن. التجمع اليمني للإصلاح حزب وطني رائد له امتداد واسع على الساحة اليمنية، ويمثل امتدادا للحركة الوطنية منذ عقد الأربعينات من العام الماضي، ويمثل نموذجا للتعايش مع الآخرين. ضرب 4 الأمثلة في التعايش، بدءا في اتفاق التحالف الذي أبرم بينه وبين حزب البعث العربي الاشتراكي في عام 92، ثم في الائتلاف الثلاثي الذي تم في عام 93 بين التجمع اليمني للإصلاح والمؤتمر الشعبي العام والحزب الاشتراكي، ثم اللقاء المشترك الذي أسس في عام 2003. وكان التجمع اليمني للإصلاح مع بقية أحزاب اللقاء المشترك الحامل السياسي للقضية اليمنية، حيث كانت الثورة تسير على خطين متوازيين. الخط السياسي كان الحامل له اللقاء المشترك، والخط الثوري وكان لشباب الثورة دور عظيم. خلال العام 2011 استطاع شباب الثورة أن يحققوا خلال عام واحد ما عجز آباؤهم عن تحقيقه خلال 50 عاما. لا يمكن نحن ونحن داخل الصف ولا غيرنا خارج الصف أن التجمع الحمد لله خضع خطوات كبيرة جدا، خاصة بعد التعددية الحزبية وبعد أن أعان نفسه كحزب ظاهر، فهو يعني يحمل هم هذه الأمة بكل ما تحمله الكلمة من معنى، ويسعى لمعالجة كل القضايا والمشكلات الموجودة في الساحة، ولا يألو جهدا في الإصلاح سواء داخل مؤسسات الدولة أو خارجها أو تربية الشباب، فهذه أمور يلمسها الجميع. أنا أعتقد أن التجمع اليمني للإصلاح مر بمرحلة متغيرة مهمة خلال 20 سنة الماضية على الأقل، بين قيام الوحدة وظهوره كحزب سياسي، وبين هذه اللحظة الفارقة التي يعيشها اليمن على منعرج مهم ومفترق طرق مهم نحو الدولة المدنية الحديثة. نهني قيادات وقواعد التجمع اليمني للإصلاح ذكرى مرور 22 عاما على تأسيس هذا التنظيم الكبير. والحقيقة التجمع اليمني للإصلاح ولد كبيرا لما يحمله من قيم وأفكار ومبادئ مستمدة من ديننا الإسلامي الحنيف ومن قيم المجتمع اليمني العظيم. فلذلك كان وجوده هو ترسيخا
للوحدة الوطنية في ربوع اليمن، شمالها وجنوبها، شرقها وغربها، لما يحمله من قيم المجتمع، ولأنه يجمع ولا يفرق ويوحد، وكان له دور كبير. أنا لا أريد أن أمدح هنا لأنهم بشر، لهم أخطاءهم ولهم إيجابياتهم، ولكن كما قال الشاعر: كفى المرء نبلا أن تعد معايبه. فكان وجودهم صمام أمان للوحدة الوطنية، وكان لهم دورا فاعلا في ترسيخ هذه القيم وتوحيد أبناء اليمن كاملا. فتجد الإصلاحي في صعدة أو في حضرموت أو يحمل قيم الإسلام وروح المجتمع اليمني قاطبة. ذوبوا المناطقية والطائفية والنظرات الضيقة، وهذا ما يعني يجعلنا نطمئن على أبنائنا وأجيالنا، الذي وإن اختلفنا معهم في بعض وجهات النظر، لكن ليست في العمق، ليست في القيم، ليست في العقيدة، ليست في الأمور التي الجوهرية، وإنما بالفرعيات. والاختلاف في الرأي لا يفسد للود قضية.